مرحبا بكم متابعين قناة الكابتن لتربية العصافير. قبل أن تشاهد الفيديو أتمنى أن تضغطوا على زر اللايك والاشتراك في القناة لمزيد من الفيديوهات إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يرفع الوباء والغلاء وفيروس كورونا عن مصر وعن جميع دول العالم، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم. النهاردة هعمل لكم فيديو عن التسييف في طيور الزينة. الحالة دي ظهرت عندي فجأة وأنا ببص على العصافير، فلاحظت العصفورة اللي هي الخضراء الاسبانجل دي زي ما انتم شايفينها خاسة خالص ونافشة ريشة وواقفة كده. فأنا افتكرت مثلا عندها زي برد أو حاجة، لأن ابتدى البرد يخش في بالليل. لكن لما مسكتها لقيتها مسيفة وخاسة خالص، فقلت يبقى لازم نعمل لكم فيديو نستغل الفرصة دي، عشان انا ما عملتش عن الامراض في الطيور غير عن طريق مرض سوسة الريش او وعلاجه. ده يمكن يعتبر تاني مرض اعمله على القناة، لان انا طبعا القناة لسه بدأ جديد، وان شاء الله هنتطرق لجميع الامراض في طيور الزينة باذن الله. زي ما انتم شايفين التسييف ده بنلاحظ انه سمي تسييف لان العصفور صدره بيبقى عامل زي السيف كده، وتمسك تلاقيه عظمه وبارزه وخاصص خالص، عشان كده سموه تسييف، يعني زي حد السيف. زي ما انتم شايفينها ابتدت توضح في الصوره وانا ماسك العصفور يمينا وشمالا. التسييف ده بيجي من احد عده عوامل، هو يعتبر عرض لمرض. يعني ايه عرض لمرض؟ يعني نتيجة مرض معين في العصفور جاله، فأدى إلى ظهور التسييف أو الخسسان للعصافير. في عدة أسباب هنذكرها احنا في الفيديو بتاعنا. أسباب اللي هي بتجعل العصفور إن هو يخس زي كده ويسيف. اولا عدم النظافة الكاملة للاكل والشرب، فبتنزل فيه فضلات مثلا لطعام، فتؤدي الى اصابته ببعض الامراض زي مثلا الديدان المعوية او والديدان المعوية زي ما انتم شايفين تقريبا العصفور ده عنده ديدان، لان انا بصيت عليه وباين فتحة الاخراج بتاعته. لما يكون في ديدان هنلاقي فتحة الاخراج بتاعته فيها حاجات ملتصقة كده زي ما انتم شايفينها في الصورة. في بقول لك يبقى كده عرفنا اول حاجة الديدان. الديدان نتيجة الاكل والشرب الملوث. تاني حاجة ممكن يجي عن طريق الاسهال المتكرر كذا مرة، بيجيله اسهال، فطبعا بيضعف العصفور لفقده الاملاح والفيتامينات اللي في جسمه وما بيقدرش يعوضها. تالت حاجة اللي هو الفاش. الفاش ده لما يجي طبعا يكون كتير في جسم العصفور، بيمتص دمه كل يوم يوميا يمتص الدماء، فطبعا بيضعف العصفور. طب احنا عرفنا يبقى كده 3 حاجات، اللي هو الديدان عن طريق التلوث الاكل والشرب، عن طريق الاسهال، عن طريق الفاش اللي هو في جسم الطائر. فيجب ان احنا طبعا ننظف الاكل والمشربيات ومزاج المية نغيرها يوميا، ونضع بعض قطرات من اللي هو خل التفاح نقطتين في المية دايما، مثلا كل اسبوع مرة او مرتين في الاسبوع، عشان نعمل تطهير للعصافير عشان ما تنجلهاش امراض. هقول لكم بقى العلاج بتاعه ازاي نعالج هذا العصفور. فطبعا زي ما انتم شايفين العصفور في حتة برضو تاني قلناها، ممكن يكون تعرضه للبرد الشديد بيؤدي برضو الى ضعف العصفور. الديدان طبعا نلاقي الاكل ان العصفور بياكل ويشرب، لكن ما ظهرش عليه لان الديدان بتاكل الاكل بتاعه. ازاي خدت بالك هنعالج العصفور؟ اول حاجة طبعا الوقاية خير من العلاج. مش هندي طبعا اي اكل ملوث تاني. هنغير المية باستمرار، هننظف.
تاني حاجة او نعملها، نروح عازلين العصفور ده في، عشان ما يعديش غيره في مكان في قفص لوحده يعني. وبعد كده نحطه في مكان هنحاول ندفيه. هنستخدم بعد كده في عدة طرق. ممكن نحط 5 ايام خل تفاح لمدة 5 ايام، نقطتين ل5 نقط في المزجاية حسب حجم المزجاة لمدة 5 ايام. وهنعزل العصفور زي ما قلت لكم وندفيه. في بعد كده بعض الأدوية اللي هي سواء كانت أدوية بشرية أو سواء كانت أدوية بيطرية. ففي الأدوية البشرية هبدأ لكم بيها عشان ممكن تكون أسهل عليكم فيها. أول حاجة في البندكس زي ما انتم شايفينه في الصورة. البندكس ده جرعة نحط نص سنتي لمدة يومين متتاليين، ونكررها بعد 14 يوم. الدواء التاني اللي هو الزنتال زي ما انتم شايفين في الصورة. الجرعة 2 سنتي على نص بزجاية المية يعني المشربية اللي بحط فيها مية لمدة يومين متتاليين، كرر بعد 14 يوم زي كل مرة. النوع الأدوية البيطرية بقى، وهي بتكون سريعة شوية عن الأدوية البشرية. في أول نوع عندنا اسمه زيتازول فورت، له نفس المفعول الأدوية السابقة. إن هو بنحط نقطتين على مزجاية المية لمدة يومين متتاليين، ونكررها بعد 14 يوم. في بعد كده الإيفوماك، والإيفوماك ده بيقضي على الفشل وعلى الطفيلات الداخلية في جسم الطائر. طريقة الاستعمال نقطة واحدة خلف الرقبة وتعاد بعد 14 يوم. وده طبعا من دواء ما بيتحطش في المزجاة أو المية أو لأن ده يعتبر زي مادة سامة. لكن ممتاز جدا في القضاء على الطفيلات والفاش. وبنحط طبعا نعري اللي هو الريش شوية عند الرقبة، ونحط نقطة ونفركها بايدينا، او نحاول ان احنا نخلي الجلد يتشرب عند الرقبة. طبعا زي ما انا قلت ان احنا هنحاول نعري ريش الرقبة، وبنحط نقطة بسرنجة مثلا، او اذا كان في بيكون لها زي قطارة دي، نحط النقطة وعلى الجلد بتاع الرقبة، ونحاول نتم بيها الرقبة بحيث ان يتشربها الجلد. ودي طبعا حلو خالص في الطفيليات الداخلية والقضاء على الفاش. ليه احنا بنقول يعاد بعد 14 يوم في جميع الأدوية اللي احنا قلنا لها سابقا؟ لان بيبقى فيه بعد ما يتقتل مثلا الديدان او الفاش او اي حاجة، بيبقى فيه سايبة بيض ليها في جسم مثلا الطائر او على جسمه مثلا، سواء اذا كان فاش. والبيض ده بيروح طبعا يفقش ويعاد دورة الحياة من جديد. وخدت بالك، فعشان كده احنا بنروح طبعا بعد 14 يوم ندي جرعة تانية عشان نقضي اذا كان في بويضات ظهرت تاني. طبعا اهم حاجة ان احنا ما ننساهاش ان احنا نهتم بالتغذية، ونحط بيض مسلوق بالبقسماط لمدة 5 ايام، وجمح منقوع وكده، وفلارس لان الفلارس برضو بيبقى فيه قيمة غذائية عالية، عشان نقدر ان احنا نعوض ما فقد للطائر. وبكده يبقى تقريبا قلت لكم كل حاجة عن التسييف. ولا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمونا بشير ولايك ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.